الرحيم. الحمد لله الذي جعل الشورى منهاجا لتحقيق مصالح الأمة. باسمك اللهم يا ذا الجلال والإكرام، وبعونك وتأييدك وعنايتك وتوفيقك، نفتتح مجلس الشورى انطلاقا من مبادئ شريعتك الغراء، وتأكيدا لنهجها القويم، وسيرا على صراطها المستقيم. فسدد يا رب خطانا، وكلل بالنجاح مسعانا، واجعل هذا المجلس فاتحة مباركة لمرحلة جديدة في بناء هذا الوطن العزيز، يتحقق له فيها بالتعاون بين الحكومة والمواطنين مزيد من التقدم والنماء والاستقرار والرخاء. أعضاء المجلس الكرام، بإنشاء مجلسكم هذا تنتهي عقبة من مشاركة المواطنين في تحمل مسؤوليات البناء والتعمير، تميزت بالجهد المشترك بين القطاعين الحكومي والأهلي في إطار المجلس الاستشاري للدولة. ويحدد المعالم ويسدد الخطى على طريق المجد والعزة والفخار. نهنئكم بعضوية مجلس الشورى، وندعو الله العلي القدير أن يجعل لمجلسكم من توفيقه مددا، ومن عونه سندا، وأن يبارك مسيرتنا الظافرة ويرعاها بفضله ويكلأها بلطفه وعنايته. وفقكم الله لما فيه الخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.